لكن شنو اللي نريده؟ شنو نريده؟ احنا نباع بعيننا، نشوف هذا ديبوك خطيه باك كم مليار. هذا خطيه عبال الشعب ساذج. لك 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 باع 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 باك بوري مال نفط. باع هذا بايك دولارات، هذول ايش يعتقدون؟ الناس ما تعرف يعني. هم يعتقدون هسه كل المسؤولين بالبيوت بالدوائر بالمؤسسات دا يشوفوني، هذول ايش يعتقدون يعني؟ يعتقد يعني لوتي عندي منظمة، عندي دولة تدعمني وانا اسجل وياهم واطلع قدام العالم لابس قاط ورباط. اقول لكم ترى والله انا افيدكم والحسين والعباس والله اسوي لكم حتى قشمرهم ذول الزبالة السذج وابقوا فلوسهم. يعني يعتقد احنا زواج؟ لا مو زواج، او احنا ما عندنا مفهوميه، هو زوج، او احنا ما عندنا عقل. كل شيء نعرف، العراقي كل شيء يعرف بابا، كل شيء ندري، كل شيء ندري، كل شيء نعرف. لكن احنا ندري، افتهم علي با علي، احنا ندري واحنا عايفيك تبوق براحتك، بس اذا اجى الامر من صاحب الامر الى الله سبحانه وتعالى وفقنا احنا العراقيين الفقراء. اي والله، وجانا الامر من صاحب الامر، مو من ذول البواقه. صاحب الامر ماكو ذا طان الامر الا نحرقها للكرة الارضية على راسكم. وكل دينار البكتوم من العراق نطلعه وبال طلقه حارق خارق نطلعها ام مصارينك ومصارين اجيالك عبر التاريخ، حتى جذورك عبر التاريخ احرقها، لان انت مو عراقي والعراقي مو حرامي. بارك الله. العراقي مو.